نرحب بك في سناب الميدان. الله يحييك ويا هلا بسناب الميدان، ودائما مبدعين نتابعكم. الله يخليك. رسالتك لزوار هذه الفعالية والنبذة التعريفية عن هذه الفعالية. طبعا الفعالية هذه لأول مرة المملكة العربية السعودية تشارك فيها، بحكم أنها انضمت 135 دولة تشارك فيها اليوم العالمي. اليوم العالمي هذا خاص بالطيور المهاجرة ومقدرتها على التوازن البيئي، يعني حفاظنا عليها هو محافظة على التوازن البيئي، بحكم نادي الصقور السعودي هو جزء لا يتجزأ من هالبيئة هذه. ورسالتنا في هذا اليوم العالمي في كل سنة لها موضوع معين. السنة هذه موضوعها هو عن أضرار البلاستيك وضرورة توعية المجتمعات في الأخطار اللي نابعة من البلاستيك.